اهلا وسهلا بالشباب، تحياتنا لكم من كل دول العالم. هيدا فيديو لكل حدا بحب الدبكة على ايقاع اللف. وحد في كتار عم يبعثوا لي انه منا هيك شي سولو هيك شوي، يعني يعمل شوي جو هيك جديد بالحفلات وهيك، فخلينا نعمل هيك حركة جديدة اليوم. طبعا على ايقاع اللف سرعة 110 او على سرعة 112. مقام البيات الطريقة هاي. ححاول قد ما فيني اقرب الكاميرا، حامل التليفون بايد وعم بعزف بايد. طبعا ثقيل شوي، حنحاول قد ما فينا، بس كرمال اقرب الكاميرا قد ما فيني كرمال تشوف الاصابع. خلينا نبلش بالطريقة. اول شيء حاعزفه بعدين اعلمكم اياه مثل العادة. ها وبدنا نطوله بهالطريقة هاي. خلينا على البطيء هلا، ايقاع بطيء حنحطه 95، كتير بطيء، او 94، 95. هاي اول حركة. شوفوا شباب، الحركة الثانية هلا. شوفوا كيف. ايقاع. ما بدنا نطول الفيديو كتير شباب. اللي بيقدر يعزفه طبعا يبعث لي اياه على الفيسبوك. انا عم حاول رد على الكل على الفيسبوك، طبعا كمان التيك توك عم كون شوي active على التيك توك هلا، اللي بحب يتابعنا على تيك توك. وبعتوا لي واكتبوا لي بالكومنتات، وطبعا انا اكيد انتو قد وقدود يا شباب. تحياتي لكم.